حصل التعويم الاولاني للجنيه. وقتها كان عندي شركه سياحه، وقتها خسرنا كتير قوي بسبب التعويم. اشتغلت وقتها شغلانات كتير صغيره لحد لما قلت مش لازم ابقى شغلي يبقى حر، ما ارجع تاني موظف هيحصل ايه؟ كلمت مديرتي القديمه، قالت لي انت جيت في التوقيت المناسب، انا عندي شغلانه ليك. في معونه اوروبيه محتاجاني اعمل لها تقرير علشان يقدروا بناء على التقرير ده يدفعوا للبلد المعونه بتاعتها. وهنروح شركه اسمها شركه نورث ساوث كونسلتنت اكسشينج. الشركه دي هنبقى فيها مع مجموعه من المستشارين في 5 مجالات: مجال الاجرو بيزنس، السياحه البيئيه، الهاندي كرافتس، والخدمات، والانتاج الحيواني. قالت لي بس اهم حاجه لما نروح الاجتماع ما تفتحش بقك خالص، لان هيبقى في ناس مهمه ودكاتره كبار. بس رحنا الاجتماع ودخلت علينا صاحبه الشركه. صاحبه الشركه جزائريه، قعدت تتكلم بالجزائري على شويه بالفرنساوي على شويه بالانجليزي، وانا مش فاهم حاجه. طب اعمل ايه؟ اسال اللي جنبي؟ لا، ممنوع اتكلم. طيب خلاص، فضلت ساكت ودخل مدير المشروع دكتور محمود قعد يعرفنا ببعض. دكتور شريف دكتور في سياحة وفنادق، دكتورة شيماء دكتورة في الخدمات وعندها جمعية، دكتورة لورا دكتوراه في الإنتاج الزراعي. أنا قاعد قلقان، يا ترى هيسألني أنت عامل إيه؟ خريج كلية إيه؟ وأنا جايب مقبول في تجارة، هتبقى مشكلة كبيرة. قعدت طب وبعدين لما يجي عليا مثلا أقول له زي فيلم الناصر صلاح الدين عبد الله الفقير. طب وبعدين؟ بس فضلت ساكت لغاية لما جيت دور عليا ولقيت مديرتي بتقول المساعد بتاعي واللي هيعمل المسح الميداني في الصعيد. فعلا نزلنا الصعيد ورحنا الفيوم ورحنا سوهاج واسيوط واسوان والمنيا. وخلال البحث الميداني لورا مصريه كنديه مش عارفه تتعامل مع الفلاحين، مش فاهمه كلامهم. قالت لي بص يا عبد الله، انت هديك خلفيه عن الانتاج الزراعي بيبقى عامل ازاي، وتسالهم انت الاسئله وابعت لي الاسئله وانا والاجابات، وبناء عليها اعمل التقرير بتاعي. شويه ودكتوره شيماء حامل والقطر تعبها ومش قادره تكمل. طب ايه يا دكتور؟ قالت لي بص، انت هتقعد معايا في القطر اشرح لك كل الاسئله عن الخدمات والجمعيات، وتسالهم انت الاسئله دي وتبعت لي الاسئله وانا هكتب التقرير. ممكن ما تصدقوش بس هو ده اللي حصل. دكتور شريف جاله مناقشه ماجستير في النمسا وقال لي خد الاسئله دي اسالها للناس بتوع السياحه وبناء عليه ابعتها لي اونلاين وانا هكتب التقرير. كانت ايام جميله. اجمل حاجه فيها فرحه الناس لما حققنا لهم كل اللي بيتمنوه، واللي اجمل منها ان زمايلي الدكاتره سابوا لي فلوسهم. لا، الفلوس دي اللي قدرت اعمل بيها اكاديميه زمالك كاياك وحققت حلمي.